Salam alaikum. On se retrouve dans une nouvelle vidéo concernant la fiscalité des entreprises. On a le dernier chapitre de la fiscalité, l'impôt sur le revenu. Donc, l'IR, l'IR des revenus salariaux, l'IR des revenus professionnels, l'IR des revenus agricoles ou l'IR des revenus et profits fonciers. اليوم غادي نشوفوا آخر impôt sur le revenu اللي هو l'impôt sur le revenu et profit des capitaux mobiliers. Donc les revenus et profits des capitaux mobiliers. Donc on a les revenus, on a les profits. Donc le revenu ديال الكابيتال موبيلي هو المدخول واحد المدخول ديال داك الكابيتال موبيلي اللي واخداه. البروفي هنا فاش كنبيع هذاك الكابيتال اولا لي كابيتو اللي كانوا عندي اكثر فاش كنبيع هذاك الكابيتال هو الفرق ما بين بشحال خديتو وبشحال غادي نبيعو. داكوغ. Donc les revenus des capitaux mobiliers عندي فيهم حتى هما deux catégories. عندي les revenus اللي كيكونوا variables وعندي les revenus اللي كيكونوا fixes. Les revenus variables هي فاش كنهضروا على les dividendes. Les dividendes كناخذوهم فاش كنكون عندي des actions ولا des parts sociales chez société. D'accord? Ou les revenus fixes كناخذوهم les produits de placement. هما les intérêts ديال les obligations ولا des bons de trésor ولا اي placement اخر ديال الريفوني فيكس. كيفاش لي برودوي دي زاكسيون او بار سوسيال؟ هنا بار سوسيال يعني فاش كندخل مع شي سوسيتي بواحد لا بار داكوغ من داك الكابيتال ديالهم. مثلا داخله بواحد لا بار ديال 1.5% من الكابيتال ديال هذيك الشركه. بالتالي فاش كتربح الشركه واحد اكس بينيفيس كناخذ انا لا بار ديالي من هذاك البينيفيس. يعني انا داخله بواحد فاصله 2% من هذاك الكابيتال غناخذ 1.2% من داك البينيفيس. وكما عارفين البينيفيس كيتبدل دونك فيما كيتبدل بالتالي الريفوني ديالي كيتبدل اولا الديفيدوند ديالي كيتبدل ومعهم في الربح وفي الخساره. باغ كونطخ لي برودوي دو بلاسمون الريفوني ديالهم كيكون فيكس. هنا بحال كندير ان ايبارن وكناخذوا عليه لي زانتيغي. باغ كونطخ لو كان الاول راه بحال كندير انفستيسمون والانفستيسمون نتوما عارفين كل خطره واشنو نقدر ناخذ وكيفاش غادي يكون الربح ويقدر يكون كاريمون بيرت. داكوغ. دونك باش نكونوا بعدا متفقين على ليا على هاد لي ريفوني او لا ميم لي بروفي راه كتكون روتوني على سورس يعني كتحيد من بلاصتها ماشي بالضروري انا كنحسب وكنمشي نخلصها من بلاصتها. راكم عارفين لي كابيتو موبيليير راه كيكون المعاملات ولا الانترميديير ديما لا بون ولا بانك راه كتاخذ لي تاكس ديالها من لا سورس. داكوغ. دونك بالنسبه ليا ديال لي برودوي دي زاكسيون او بار سوسيال يعني هنا فاش كنهضروا على الريفوني فاريابل اولا على لي ديفيدوند ليا عندي لوطو 15% ليبيراتوار دو ليا. كنهضروا هنا على لا تاكس سور لي برودوي دي زاكسيون اولا تي بي ان. بالنسبه لي برودوي دو بلاسمون ا ريفوني فيكس عندي على حساب هذاك البينيفيسيير عندي 30% libératoire de l'IR lorsque le bénéficiaire ne décline pas son identité fiscale en dehors de toute activité professionnelle. يعني هنا ما تيكونش عالم بليدونتيتي ديالو اشنو كيدير اشنو لاكتيفيتي ديالو كيتخطط عليه 30% ديال l'IR. Par contre, il كان le bénéficiaire décline son identité fiscale ou exerçant une activité professionnelle كتحيد le 20% non libératoire. Donc هنا كنهضروا على la taxe sur les produits de placement à revenus fixes TPRF. D'accord? Donc c'est très facile. Le revenu عندي deux catégories. عندي les revenus من les produits des actions ولا les parts sociales اللي تيكون الريفوني ديالو variable كنهضروا على dividende. وعندي le revenu ديال les produits de placement هنا كنهضروا على لي زانتيغي وتيكونوا فيكس. ليا بالنسبه لي ديفيدوند 15%. بالنسبه لي زانتيغي تيكون 30% الا كان السيد ما عالمش اولا ما مديكلاريش بليدونتيتي ديالو والا كان مديكلاري وعنده واحد لاكتيفيتي عالم بها تيكون 20%. Donc j'espère يكون واضح باش ندوزو البروفي اللي تا هو très facile. Donc le profit net imposable est égal prix de cession net moins le prix d'acquisition net. Donc le prix de cession net
دونك انا زايدين نت يعني البري دو سيسيون ديمينوي دي فري دو سيسيون، يعني هنا البري الثمن باش كنبيعو كنقصو منهم التكاليف ديال البيع. بري داكيزيسيون نت هو البري داكيزيسيون اوغمونتي دي فري داكيزيسيون، بالتالي البري داكيزيسيون نت اوتوماتيكمون هو البري داكيزيسيون يعني بشحال شريت زائد التكاليف ديال الشراء. داكور دونك كيفاش كنحسبوا ليير هو البروفي نت امبوزابل، هذا فاش كنحسبوا لا ديفيرونس فوا لو تو. شنو هو لو تو؟ 15% pour les profits nets résultant des cessions d'actions cotées en bourse. إلا كانوا هذوك les actions cotées en bourse يعني داخلين في البورصة. Ou 20% pour les profits nets résultant des cessions d'obligations et autres titres de créances ainsi que les actions non cotées en bourse. Donc, il a qu'à nous coter en bourse 15%, sinon 20%. Donc, les profits des capitaux mobiliers, j'espère que vous avez l'IR des revenus, les profits des capitaux mobiliers. Je vous un exemple. Monsieur Rachid a acquis en novembre 2019 les titres suivants. Je me 300 actions cotées à 500 dirhams l'action, commission ديالهم 0,75%. Ou 60 obligations à 10 000 dirhams d'obligations, le taux d'intérêt 16% l'an, commission 0,5%. Au cours de l'année 2020, les actions cotées lui ont rapporté un dividende de 25 dirhams par action. Donc, بالنسبة لهاد les 300 actions, جابت له كل action 25 درهم l'action comme dividende, يعني واحد revenu اللي هو variable. En fin de novembre, Monsieur Rachid a encaissé les intérêts sur les obligations. وخدا des intérêts على هاد les obligations ou la 60 obligations اللي عنده. Donc, à la fin de l'année 2020, Monsieur Rachid cède 200 actions cotées à 600 dirhams l'action et 20 obligations à 12 500 dirhams l'obligation. Donc, هنا لا رديتو البال، هنا عندي لي revenus. هنايا بالنسبة لهاد لي ديفيدوند 25 درهم l'action وعندي 300 actions ولا encaissé des intérêts وقال لنا que Monsieur Rachid cède 200 actions بالتالي عندي هنا la cession. Donc هنا عندي le revenu وهنا عندي le profit. Donc il a cédé 200 actions ب 600 dirhams l'action ou 20 obligations ب 12 500 dirhams l'obligation. Les commissions sur cession sont 1% pour les actions et 0,75% pour les obligations. Donc, je نطلب منا نحسبوا l'IR dû sur les revenus des capitaux mobiliers ou نحسبوا l'IR dû sur les profits des capitaux mobiliers. Donc, خدموا l'exercice عاد نشوفوا la solution واخا تخطئوا ماشي مشكل، مزيان تعرفوا الخطأ ديالكم فين كاين باش تفهموا مزيان. داكور ندوزو لا solution. بالنسبه لا بروميير كيسيون اللي هي نحسبوا ليير على لي ريفوني ديالو، نحسبوا تو دابور لي ريفوني. دونك عندي الريفوني دي زاكسيون اللي هما لي ديفيدوند. داكور دونك باش نفرقوا بيناتهم عاد في الاخر ونوليو نجمعوا لحقاش كيف شلنا كل وحده ولوطو ديال ليير ديالها. لي ديفيدوند عندنا 300 اكسيون جابت لي 25 درهم لاكسيون، هذا ريفوني. داكور هذا رباح اولا مدخول ديال هادوك لي زاكسيون اللي خدا، جات لي 7500 درهم. شحال لو طو ديال ليير على لي ديفيدوند اولا على لي ريفوني فاريابل 15%. دونك غنضربوه في 15% عطاتنا 1125 درهم، هذه غتحيد له كوم تاكس. داكور دونك سي تري فاسيل. دونك بالنسبه لي زوبليغاسيون قالنا لو طو دانتيري 7%. دونك عنده 60 اوبليغاسيون واخدهم 10000 درهم وغيربح فيهم 7%. دونك هذا ريفوني اللي هو فيكس ديما غادي تبقى لو مونطون عنده لو ميم. دونك غادي نحسبوا عليها ليير. دونك غادي نخدموا بلوطو ديال 30%. علاش؟ لحقاش ما قالوش لينا اشنو لاكتيفيتي كيدير ولا دونك ما عالمش، وبالتالي لوطو de l'IR dû sur les intérêts est de 30% car il s'agit d'une personne physique n'exerçant aucune activité professionnelle او لا حنا ما علموناش، وبالتالي راه غادي نخدموا بلوطو ديال 30%. دونك
كما قلنا عندو 60 اوبليغاسيون في 10000 فوا 7% هو لو طو دانتيغي اللي عطاونا 42000 درهم غنضربوها ب 30%. دونك هذا بالنسبه لي revenus. On passe la session l'imposition des profits. Donc la session il n'y a que 200 actions ب 600 dirhams. L'action عطاتنا 120,000 درهم. الكوميسيون عطاونا 1% جاتنا 1200 باش في التالي نقصوها ببري دو سيسيون ويعطيونا وتعطينا البري دو سيسيون نت. بالنسبه لاكيزيسيون هادوك 200 اكسيون بشحال شاريهم ب 500 درهم. لاكسيون جابت ليه البري داكيزيسيون 100,000 درهم والكوميسيون على لاكيزيسيون هي 0.75% 750 باش في التالي نوليو نزيدوها البري داكيزيسيون باش نحصلوا على البري داكيزيسيون نت. عاد ناخذوا لا ديفيرونس ما بيناتهم ما بين هذيك 120,000 درهم موان 1200 نقصوها من 100,000 درهم بلس 750 درهم. دونك عطاتنا 18050. دونك البروفي نت سور سيسيون هو 18050. دونك كنضربوه في 15% الا كان كوتي اون بورس سينون 20%. حنا قالوا لينا كو هذوك لي زاكسيون سون كوتي اون بورس وبالتالي غادي نطبقوا 15% عطاني ليا 2707.50 درهم. دونك هادشي بالنسبه لا سيسيون دي زاكسيون. ندوزو لا سيسيون دي اوبليغاسيون. شحال باع؟ قالنا باع غير 20 اوبليغاسيون ب 12500 درهم. لوبليغاسيون عطاتنا 250,000 درهم. دونك بنفس الطريقه الكوميسيون غادي نضربوها في البري دو سيسيون 0.75% باش من بعد نوليو نقصوها. والبري داكيزيسيون بشحال شرا ديك 20 اوبليغاسيون ب 10,000 درهم عطاتو 200,000 درهم. غادي نضربوها في الكوميسيون باش في التالي نوليو نزيدوها على البري داكيزيسيون. عاد نحسبوا لا ديفيرونس ما بين البري دو سيسيون نت يعني ناقص هذيك الكوميسيون موان البري داكيزيسيون زائد هذيك الكوميسيون ديالو عطاتنا 47,125 درهم. بالنسبه لي زوبليغاسيون ما قالوش لينا كو سون كوتي اون بورس وبالتالي غادي نضربوهم في 20% جاب لينا 9425 درهم. دونك التوتال ديال ليير ديال مسيو رشيد هما ليير دو سور لي ريفونو عندو جوج و ليير دو سور لو بروفي عندو جوج. لو توتال 25857.50 درهم. هذا هو ليير اللي غيتحيدلو من لا سورس. Donc, j'espère l'IR des revenus ou des profits des capitaux mobiliers qu'on voit. À la prochaine vidéo, Inch'Allah. Au revoir.